النهاردة يا جماعة هنعمل مع بعض البانيه كده اللي هو يعني حاجة تحفة شبه بالظبط البفتيك اكنك بتاكلي بفتيك. هنعمل اسكالوب بانيه او هنعمل بفتيك الفراخ التحفة جدا اللي الكفر بتاعه ماسك ومش بيفك منك والتتبيلة روعة وبتسوي الفراخ بسرعة جدا وبتخليها بتدوب كده في البق. تعالوا نبدأ مع بعض في الطريقة والمقادير ونشوف هنعمل تتبيلة البانيه ازاي وازاي نطلع احلى قطعة بانيه تاكليها في اقل وقت خالص وتبقى مستوية معاكي زي الفل. معايا هنا نص كوباية من الحليب، عليهم معلقة من الكاتشب، معلقة من المستردة اللي هي الخردل، معلقة صغيرة من هريسة الشطة او دقة الثوم اللي انتوا عاملينها في الفريزر عندكم دي، ومعلقة صغيرة من الكاري او البهارات الفراخ المبهرة او الكاري المبهر، فلفل اسود وملح ورشة من الجنزبيل البودرة ومعلقة كبيرة من الخل. حلو كده، دي المكونات كلها وهتلاقوها في الديسكريبشن بوكس. وهنضيف بيضاية وهنختصر خطوة البيض باللبن قبل البقسماط. هنختصرها في الدريسنج او في التتبيله اللي احنا بنعملها دي. وهنقلب كل ده مع بعضه. لو انتوا بتحبوا البانيه سبايسي فضيفوا رشه شطه بودره، مفيش مشكله. هننزل بشرايح البانيه اللي احنا المفروض غسلينها كويس جدا. وفاكرين لو احنا كنا عاملين لما كنا عاملين محلول نقع الفراخ ازاي الفراخ تبقى مش زفره معاكي ومستويه والانسجه بتاعتها متفتحه كده؟ هحط لك لينك الفيديو في الديسكريبشن بوكس للناس اللي ما شافوش الفيديو، روحوا شوفوه واتفرجوا عليه هتستفادوا جدا. بحط البانيه في قلب الدريسنج ده او في التتبيله وبعد كده بقفله كده او بغطيه بالاسترتش وبدخله التلاجة لمدة ساعتين اتنين بس. ممكن تحطوه من ليلة كاملة هيبقى افضل كتير، بس حرفيا ساعتين اتنين وهتاكلي احلى بانيه. طيب هنا بقى تعالوا نحضر الكفر. الكفر بضيف ايه؟ بضيف بقسماط نص كوبايه من البقسماط المطحون، وعليه معلقتين كبار من الدقيق الابيض العادي، وعليه كمان نص كوبايه من الفيجيتار الحار. وبصوا التكال اللي هضيفها دي وبحس ان هي بتفرق قوي في لون وطعم البانيه. الكريسبي المتبل اللي هو بيبقى كريسبي زي الكورن فليكس كده، بس انا بطحنه عندي في الكبة وبيبقى زي الفل. بحط منه نص كوباية من الكورن فليكس ده اهو الكريسبي المتبل، وبقلب كل ده مع بعض وكل ده اصلا متبهر اوريدي. وببدأ ان انا اطلع البانيه من التلاجة بعد ما عدى عليه ساعتين. بشيل كده البانيه من التتبيله ده، هتلاقوا التتبيله تقلت كده معاكي وتخنت كده شويه كده زي الفل قوي. ببدأ ان انا اشيل كده البانيه بالشوكة بالشكل ده واحطها في طبق. تمام، علشان انا محتاجة بقية التتبيلة اللي هتتبقى دي هقول لكم هعمل فيها ايه. زي الفل قوي، شايفين التتبيله المتبقيه دي؟ هضيف عليها نص كوبايه من الحليب، يعني ما كملتش نص كوبايه قوي بس نقول عليها نص كوبايه من الحليب. ببدا ان انا اقلبهم كده مع التتبيله اللي هي متبقيه دي، وكده الكفر معايا اللي انا هسقسق فيه البانيه واحطه في الفيجيتار جاهز او في البقسماط جاهز. هنا بحط البانيه تاني، برجع احطه قطعه كده قطعه في الدريسنج ده او في اللبن ده. وببدأ ان انا احطه في البقسماط واضغط عليه كده بايديا زي ما انتم شايفين عشان يمسك الكفر معاكي. ممكن ترجعي تحطيه تاني في الحليب ده وترجعي تحطيه تاني في البقسماط، مفيش اي مشكلة خالص. في كده او كده هيبقى متماسك وزي الفل. قبل ما تقلي البانيه دخليه التلاجة لمدة نص ساعة عشان يتماسك معاكي والكفر يمسك وقت اطول. لو مش هتستخدميه على طول حطيه في الفريزر بقى، ما بين كل طبقة من البانيه حطي كيسة كده بلاستيك وعينيه في الفريزر. وقت ما تيجي تسويه طلعيه قبلها بس ب5 دقايق وحطيه في الزيت وهيتقلى معاكي ويبقى زي الفل. هنا بصوا شايفين البانيه بعد ما حمرته في زيت ما بيكونش غزير خالص، زيت عادي جدا كأنك بتحمري بطاطس. وهنا زي الفل شايفين بقى البانيه، شايفين القطعة متماسكة والكفر متماسك واكنكم فعلا بتاكلوا بفتيك. يعني ده اللي يتقال عليه فعلا اسكالوب بانيه، بفتيك لحمة فعلا. يعني الفراخ قلبت على لحمة والله يا جماعة. طعمها حلو قوي، الفراخ مستوية والانسجة بتاعتها متفتحة من جوه. هوريكم شكلها، بصوا بتتقطع بكل سهولة. بالظبط ما اخدش معايا 10 دقايق على النار، يعني 5 دقايق على الجنب ده و5 دقايق على الجنب التاني كان مستوي معايا وزي الفل اهو زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله حلو جدا. جربوه ان شاء الله يعجبكم جدا. امشوا على كل المقادير دي والطريقة التسوية وهيطلع معاكي بانيه ناجح
100%. اشوفكم على خير في فيديو جديد. مع الف سلامة.